كل الابتلاءات دي، والمهم ان ينجح المؤمن في كل ابتلاء. ليه؟ حتى يواجه الحياة صلبا ويواجه الحياة قوي، ويعلم ان الحياة معبر لا يشغله المعبر عن الغاية. ما دام الحياة معبر بس يبقى لازم اشوف الغاية الايه؟ الغاية الاول. ولذلك يجي الحق سبحانه وتعالى يقول الذين اذا اصابتهم مصيبة قالوا انا لله وانا. شوف ما معنى المصيبة؟ المصيبة هو الامر ينال الانسان منه مشقة وألم. نقول ده من اصابه، من اصاب الهدف، يعني حاجة شكته كده. المصيبة احنا قلنا المؤمن بيستقبلها استقبالين. الاستقبال الاول انها مؤلمة له، كونها مؤلمة له على قدر إيلامها يكون ثوابها، على قدر إيلامها. ولذلك لما فرح الكفار بما يصيب المسلمين في بعض المعارك قال الله للمؤمنين به لا تستمعوا إلى هؤلاء الحمقى، إن قالوا لكم في المصائب قولوا لهم لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. تبقى المصيبة جاية لمين؟ لحسابنا، هناخد عليها جزاء مش علينا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله إيه؟ كتب الله لنا. إذن المصيبة، واحنا قلنا المصيبة أمر يصيب الإنسان إما أن يكون له دخل فيه فما حقيتوش يجزع لأنه هو اللي جابه، وإن كان من غيره نقوم نقول له عدلا أم ظلما. إن كانت عدل تبقى جبرت الذنب، مش كده؟ وإن كانت ظلم يبقى هيقتص ليا. الله، يبقى المصيبة من عملي يبقى ما حقيقتش أزعل لأنني اللي عملته، ازعل على روحك. طيب من غيري عدلا أم ظلما؟ عدلا تبقى جبرت الذنب وخلصنا. طب ظلما هيجي لي انا بقى، يبقى ربنا في عوني انا. يبقى اذا كل المصيبه على المؤمن يبقى خير ولا لا؟ وبعد ذلك يجي يقول طب ايه؟ الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا ايه؟ قيموا انفسهم تقييما حقا. هل انا لي على الله حق؟ ده انا مملوك لله، انا فما يجريه علي يبقى بيجريه في ملكي ولا في ملكني؟ في ملكه هو، كل شيء في ايه؟ في ملكه. واللي عايز بقى مش عاجبه دي يتأبى على اي مصيبه ويقول لها لا ما تصيبنيش. ما دام انا لا استطيع ان اتأبى على اي مصيبه او اي حدث يبقى انا مملوك لمين؟ لله. طيب ويريد الحق سبحانه وتعالى بنسبتنا اليه ان يعزنا. ليه؟ قال لك لأن ولله المثل الأعلى. أرأيتم إنسانا يفسد ملكه؟ لا أبدا. يبقى ما دام ملكي يبقى أنا ما أفسدوش، ده ملكي. هل رأيتم إنسانا يفسد ملكه؟ إنما يعمل فيه ما يؤدي إلى الصلاح، وإن رأى الناس في ظاهر الأمر إنه. إحنا ضربنا مثل للنجار اللي جاب الفارة وقعد يمسك ضرفة الدولاب هو بيعمل فيها ايه؟ ده بيحسنها، ده صنعته، مش كده؟ كذلك بيقول ان تقول انا لله، انا ملك لله، والمالك لا يعرض ملكه للعطب انما يعرضه للايه؟ للاصلاح. بعد ذلك يقول وانا اليه راجعون. ما دام انا اليه راجعون يبقى ان كان في دي ظلم لي انا هاخد ثوابي عند الرجوع الى الله. هاخد ثوابي عند الرجوع الى الله. يبقى انت لله ابتداء بملكيه، وانت لله نهايه في مرجع. فربنا ملك لك القوسين، قوس الابتداء وقوس الانتهاء. يبقى هتزعل من ايه؟
ما تزعل. الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا للايه؟ انا لله وانا اليه راجعون. ولذلك علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند اي مصيبه تصيب الانسان ان يسترجع. معنى يسترجع يعني يقول ايه؟ ان لله وانا اليه راجعون. وزادنا اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. الله يا سيدي. اذا قلتها عند اي مصيبه تصيب يبقى لابد ان تجد فيما بعد جاء خير منها. ان نسيتها افتكرها وقولها. ان قلتها بعد ان تتذكرها فلك جزاؤها ولو كانك قلتها ساعتها. يعني ان كنت ايه؟ نسيتها. ولذلك دي حكايه ام سلمه حين مات ابو سلمه. ابو سلمه ده كان ملء السمع وملء البصر، ولما مات جزعت عليه ام سلمه فقيل لها قولي ما علمنا رسول الله. قالت ماذا؟ قال قولي انا لله وانا اليه راجعون اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. قالت وهناك خير من ابي سلمه؟ نعم خير من قالوا لها قولي ما قاله الرسول. فقالت وإذا بعد مضي عدتها من أبي سلمة يذهب إليها النبي خاطبا ويتزوجها. فقيل لها أوجد خير من أبي سلمة أم لم يوجد؟ قال ما كنت لأتسامى إلى هذا الموقف. فإذا كل مصيبة تصيب الإنسان يقول عندها إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني إيه؟ واخلفني خيرا منها.